من هم اكرم شعب في الوطن العربي؟ العراق. العراق. من هو اشجع شعب في الوطن العربي كله؟ العراق. العراق. احلى تحية للعراق واهل العراق. طيب وانت؟ منو اكثر شعب عربي طيب بوجهة نظرك؟ هلا اول شيء والنعم من كل الشعب العربي، لكن اكثر شعب يعني مقرب بالنسبة لي هو شعب العراق، انا كثير بحبه ووالدي. منو اكثر شعب عربي يستاهل ان نطلق عليه لقب اهل الكرم؟ العراق. العراق. اي والله. ليش اخترت العراق؟ في وايد دول عربية. اهل كرم، كنا بالكاس الخليج. انت شايفه ان اشجع شعب في الوطن العربي هو ايه؟ العراق. العراق. اشمعنى العراق؟ منو اكثر شعب عربي كريم ومضياف ويستاهل ان نطلق عليه لقب اهل الكرم بوجهة نظركم؟ العراق، العراق، هم العراق، ولو بعد مليون سنة ومر عليه حصار ومرت عليه حروب ويمكن يمر عليه أشياء بعد، يبقى أكرم شعب. لو قلت لك اختار لي شعب عربي نعطيه لقب اكثر شعب عربي كريم ومضياف بوجهة نظرك؟ السد الرافدين، العراق. انت على طول. معروف اهل الكرم يعني. منو اكثر شعب عربي كريم ويستحق ان نطلق على هذا الشعب اهل الكرم؟ والله لما نيجي نتكلم عن الشعوب العربية أو أهل الكرم، أولا مش هنتكلم على مصر بلدي. حلو. بس من أكتر الشعوب اللي عجبتني بصراحة في الفترة الأخيرة الشعب العراقي. اوه، الشعب العراقي. إيه بصراحة. زين، ليش؟ الشعب العراقي من موطني موطني، الجلال والجمال.